فراق الأحبة يلعب بالقلب لعبة، وهو يدري إن الميت ذهاب بلا رجعة، وآلام الفراق توجعه. يشوف المفقود في واقع الوجود، في إحساسه يلمسه، ويسمع صوت همسه. حياة ما تنتهي يا غلات النفس اللي تشتهي. الموت اختفاء الصوت، هدوء وسكوت، لكن الميت حي، لا زاد ولا مي. هذا هو طبع الإنسان، وفاه ما يعرف حال أو زمان، ميت أو حي ما يفرق في غلاته. زي أبو خالد.